الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ارحمنا اللهم اغفر لنا اللهم انا نتوب اليك اللهم انا نتوب اليك اللهم انا نتوب إليك. اليك استغفروا ربكم انه كان غفارا استغفروا ربكم وانت قلت وقولك الحق وانت ارحم الراحمين استغفروا ربكم انه كان غفارا استغفروا ربكم وهذا قولك وقولك الحق وانت اصدق القائلين استغفروا ربكم انه كان غفارا الله تعالى ربه وغريب الله صلاه الاستسقاء من الدنيا.

সমস্ত হাদিস ও বরকতের ইউসুফ আলাইহিন সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লামের দোয়া করি আল্লাহ তাআলা আল্লাহ তানা আরার দরখাস্ত কবুল ফরমা আমিন আল্লাহ তাআলা আরার গুনাম ফিরু আল্লাহ আল্লাহ হযরত ইউসুফ সামুনা বরদিলান আইয়ুব আলাইহিস সালাম রবিতে উত্রক রদিলান ইব্রাহিম আলাইহিস সালাম রাজিনা তুরু থানা দিলান ঈসা আলাইহিস সালাম বিভিন্ন

الله تعالى سمس غيبة الله الله تعالى أنا القدرة ورغي من الله الله سمس دي مالك ديان من الله الله على الإيمان الله على الرمان عاجلن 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 عاجلن. الله عاجلا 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 الله تعالى برشت الله الله رحمة برشت نازل الله على الله سائل الله رسول الحديث المذبيلي. যদি পশু পাখি ন তাইতে বলি আর পাখিগুলোর কারণে একইবারে দৃষ্টি আল্লাহ বন্ধ করে দিত আল্লাহ বন্ধ করে দিতেন আল্লাহ পশু পাখি সুর কিছু সুর বাচ্চ ছিল আল্লাহ দৃষ্টি না আসেন ও আল্লাহ হল করেছিল আল্লাহ পৃথিবীর মাঝে বৃষ্টি না আদেল করো আল্লাহ রহমতের বৃষ্টি না আদেল করো আল্লাহ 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 মোহাম্মদ তোমা সল্লাই তালা ইবরাহিম ইবরাহিম إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد بعدد كل داء ودواء، وبعدد كل علة وشفاء، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد بعدد بعدد كل خلق الله، اللهم صل على محمد على عدد الرمل، اللهم صل على محمد على عدد الكواكب في السماء، اللهم صل على محمد ولا عدد الجان والانس اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله وازواجه وذريته واصحابه وعنا معهم دواما وابدا فيا ايها الناس اننا نشكو في هذه الازمنه التأخر نزول الامطار عن اوقاتها المتعاده وإن نزلت فقليلا فهياها لا تسد الحاجة ولا تزيل الفاقة وإن كسرت حيانا فركبتها قليلا وضعيفا وأضرارها كثيرة فهذا والله بلاء عظيم وكرب عظيم فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ليست بالسنة أي الجزر والقهر بأن لا تمطروا ولكن السنة أن تمطروا وتمطروا ولا تنبت الأرض شيئا وإن أعظم أسباب ذلك ذنوب العباد من شركيات وبدع ومعاص وترك لما أوجب الله وفرضه فإنه ما نزل بالعباد بلاء إلا بذنب فلا حلت مصيبة وكرب للخلق إلا من خطاياهم ولا فشى الفساد في البر والبحر والجو إلا بسبب السيئات فقد قال الله تعالى مخبرا لنا عن ذلك محذرا أما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم فيعفو عن كثير وقال الله تعالى ظهر الفساد في البر والبحر لما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا ولا يرتفي ذلك عن العباد إلا بتقوى الله جل وعلا لاتباع أوامره والقيام بما فرض وترك ما نهى عنه وزجر والتوبة إليه وكسرة استغفاره والاستقامة على شريعته حيث قال عز وجل ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال الله سبحانه ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليه بركات من السماء والأرض وفقنا الله وأخبر الله جل وعلا أن نوح عليه السلام قال لقومه فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا وفقنا الله لي ولكم أستغفر الله واتوب اليه لا حول ولا قوه الا بالله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله يا غياث المستغيثين اغثني بك اغثني برحمتك يا غياث المستغيثين اغث علينا وامطر علينا مطر رحمة وامطر علينا مطر رحمة سبحانك لا اله الا انت يا ذا الجلال والاكرام اللهم يا ذا العزة والجبروت يا مالك الملك والملكوت اسألك اللهم باسمك العظم وبكل اسم هو لك سميت به نفسك او اسما تورث به علم الغائب عندك أو علمته أحد من خلقه أن ترزقنا وتنفر علينا وترحمنا وأنت خير الراحمين اللهم إني أسألك باسمك الذي هو قوام الدين وبه ترزق العالمين وبه تحيي العظام وهي رميم أن تصلي وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للسائلين إذا قال الله العظيم فإني قريب فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فقال ربكم ادعوني أستجب لكم لبيك لبيك يا ربي اعتذارا إليك لبيك لبيك نستغفرك ونتوب إليك ربنا إننا مغلوبون فانتصر ربنا إننا مظلومون فانتقم ربنا إننا متزرعون فاستجب واكشف عنا من الغداة ما لا يكشف غيرك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين قال الله سبحانه وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم فاشكروا لي ولا تكفروا